اندلاع ثورة أول نوفمبر المجيدة التي تعد وبشهادة الأعداء قبل الأصدقاء أكبر ثورة شهدها القرن العشرين. نريد أن نحيي هذه المناسبة بمزج بين التاريخ والتاريخ، لأن المهم هو كيف نحافظ على ذاكرتنا، لأن أباءنا المجاهدين والشهداء الذين ضحوا من أجل هذا الوطن كتبوا لنا تاريخ بدمائهم وبتضحياتهم، وواجبنا اليوم هو كيفية المحافظة على هذه الذاكرة، لأننا اليوم نحن بأمس الحاجة إلى الحفاظ على هذه الذاكرة. لذا كان هذا المزج في الضيوف بين مجاهد عمي مولود مني وهو المحافظ الولائي للمجاهدين عن العاصمة، مرحبا بك سيدي. كذلك يحضر معنا الأستاذ والباحث ومخرج للعديد من الأنشطة الوثائقية التاريخية الأستاذ عبد الفتاح اليدي، مرحبا بك في منتدى جريدة الشعب. كذلك باسمكم جميعا نرحب بضيوفنا الكرام، كما لا يفوتني أن أرحب بالمجاهدين الحاضرين معنا، مرحبا بكم وبطول في أعماركم، مرحبا بكم في جريدة الشعب. كما لا يفوتني كذلك أن أرحب بممثلي المديرية العامة للأمن الوطني، وكل باسمه ولقبه مع حفظ الألقاب والمناصب. وكما جرت العادة نرحب بالزملاء والإخوة من الأوساط الإعلامية الذين نشكرهم في كل مرة على موافقتهم المستمرة لمنتدى جريدة الشعب، شكرا لكم. رحم الله شهداء الجزائر وأطال الله عمر مجاهدينا. لن أطيل عليكم وأحيل الكلمة مباشرة إلى عمي مولود مني في حدود 10 دقائق، وقد أصر عمي مولود على دحض مغالطة تاريخية أصبحت رائجة بين أوساط الشباب أو بعض الشباب للأسف تم ترويجها، وهو أن دوغول هو الذي منح الاستقلال للجزائر، ونحن بين آبائنا المجاهدين هم أدرى بما قاموا به من أجل طرد الاستعمار من بلادنا. ولم يكن الاستقلال منة ولا هدية من أحد، ولكن جاء بفضل ثورات اندلعت في مثل هذا الشهر أو هذا الشهر الداخل أو النظام، والتي أدت إلى تقويض ليس طرد الاستعمار فقط، ولكن تقويض الفلسفة الاستعمارية في كل قارة إفريقية وفي العالم. في حدود 10 دقائق أحيل الكلمة لعلي مولود لدحض هذه المغالطة التاريخية، ثم أحيل الكلمة بعده إلى الأستاذ عبد الفتاح اليدي كذلك ليكلمنا على واجب الذاكرة وعلى ما يجب القيام به للحفاظ على ذاكراتنا الثورية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي أولادنا، مرحبا بكم. نتمنى إن شاء الله المناسبة تاع خير، ونبشروا بعضنا بعض في التاريخ ونذكروا بعضنا بعض. أولا نحمد ربي سبحانه عز وجل اللي رزقنا بالفضل تاع أول نوفمبر. أول نوفمبر كان ربنا الجيل تاع الوقت اللي رانا فيه، ولا بعض البلدان ولا بعض الأجناس ولا يعني ما يعرفونوش القيمة ديالو الحقانية. هو أول نوفمبر نهار اللي بدا ونهار اللي تكون وكونوا الرجال الله يرحمهم ويرحم الشهداء. كان الهدف الأول هو الاستقلال، تحرير الجزائر، ولكن الظروف والمجهودات والجهاد الأكبر تاع الشعب الجزائري ولا أول نوفمبر ماهوش للجزائر برك، ولا مكسب للبلدان اللي محتاجين الحرية ومحتاجين شخصيتهم وجنسيتهم. علاش اللي احنا دوك نعتبروا باللي أول نوفمبر ما ولاش il appartient pas à l'Algérie برك. Le 1er novembre il est universel, il appartient à tous les peuples opprimés.
حتى البلدان اللي مازال منهم الصحراء الغربيه ولا ما كاين شي بلدان هادو مازالهم كل يوم يذكروا ويتبعوا في السيره تاع اول نوفمبر. هذه من باب اول نوفمبر. بالا رايحين هنا في الذكرى تاع اول نوفمبر نفرحوا بها ونشعروا بها ونفخروا بها ونحمد ربي العالمين اللي رزقنا بها. الله يرحم الشهداء على هذا الكسب هذا وهذا النعمه. بلا المنشط يذكر دوغول، وهذا الكلام هذا سمعنا به حنايا وعلى بالنا به وماشي جديد، وعلى بالنا منين يخرج الكلام هذا. هذا الكلام هذا يخرج من الناس اللي كانوا معزولين ولا كانوا الناس اللي ما كانش عندهم الحظ باش يحاضروا باش يشاركوا في تحرير الوطن. مالا كل يوم يسبوا اسباب ويسبوا كلام ويزيدوا في الكلام، ودوغول عطى الاستقلال الجزائر ودوغول عطى ما نشعبش. نقولوا لدوغول نجيبوا عليه زوج كلمات ولا ثلاثه. اللي ما يعرفش دوغول، دوغول هدايا فرنسا هو انسان وطني، وطني حر، ولكن وطني حر لبلاد لفرنسا. في الحرب العالمية الثانية فرنسا كان عندها كانت مستعمرة من الألمان، الألمان كان راح يقضي عليها. الشعب الفرنساوي دار نداء لدوغول، جا دوغول هذاك خدا الموقف وخدا كما قال دار لو فرون دو ريزيستونس وكذا ودافع على بلادو وحرر بلادو من الألمان. هذا النداء الأول، وهذا نقد فرنسا نقد بلادو. سمي لا سوفي سون بيي. لو بروميي ديفي. والنداء الثاني هو الحرب تاع الجزائر، حرب التحرير الجزائري. هذاك الوقت قبل ما يجي دوغول كانت الجزائر الحرب تاع الجزائر، والجزائريين كانوا متغلبين في الثورة، كانوا مقدرين بقوتهم وفي الجبال ولا في المدن ولا إلى الفدائيين كانوا قايمين بالواجب، ولا الجيش كان في الجبال تاني قايم بالواجب، وكانوا الحمد لله سقطوا العدد تاع الحكومات. ما نقدرش نعطي العدد، 6 7 حكومات اللي راحت. وكانت الجمهورية الرابعة كان روني كوتي هو البريزيدون فرنسي. داروا نداء، النداء الثاني اللي زادوا داروه دوغول بعد الحرب العالمية الثانية. داروا له نداء باش يسلك فرنسا. كي جا هو عنده تجربة كبير ويعرف، دار لهم شرط شرط عليهم، قال لهم تعطوني الخط الأخضر، تعطوني لو بلان بوفوار. خلق لهم هذاك الارتيكل 16 لا كونستيتيسيون فرونسيز à l'époque. وفوتاو ولا obtenu le feu vert. ملي عيطوا له باش يكون رئيس حكومة ولا رئيس جمهورية، وقضى على الجمهورية الرابعة ودخل الجمهورية الخامسة، ولات لا 5e ريبوبليك أو سون اونور. مي كي جا هنا نوليو الكلام اللي يقول لك مد الاستقلال للجزائر. دوغول قبل ما يجي أنا قلنا كيف كانت الجزائر، الجيش في الجبل عايم على الجبال، الفدائيين في الميدان قايمين بالواجب ديالهم والحمد لله. وراكم اللي ما يعرفش اللي ما يسمعش بلا باطاي دالجي ما يا اخي راكم تشوفوا الفيلم ديالها برك راه داير العجب في العالم. هذا الفيلم ديالها برك على بالكم الفيلم تاع لا باطاي دالجي واش راه داير درك سيتي اون ايكول في لي زيتازوني دامريك لا بروميير بويسونس دو موند. المهم نهار اللي جا دوغول جا افيك لي بلو كرون مويان اللي عنده تاع فرنسا وما كفاوش. واش يدير؟ يدير نداء للحلف الاطلسي لوسيون اتلانتيك، ويتعامل بالطيارات واللي مويان لي كرون مويان هذوك، وخلق لنا المؤسسات في الجزائر في الحرب الجزائري. واش من المؤسسات؟
وراكم تشفاو نتوما الكبار اللي يقراو ولا الكبار اللي يعيشوا. بدا بالحدود، الحدود الشرقيه والحدود الغربيه، لالين موريس باش يقطع لنا المنى، باش يقضي على الثوره الجزائريه كومبليتمون. وانا انتيريور دي بيي داخل البلاد خرجنا لي زوبيراسيون الشال هذويا ولي زوبيراسيون جومال ولي زوبيراسيون وراكم تقراو. وسمحوا لي ما نقدرش انا جو با ما رابلي ما نقدرش نشفى كلشي، راني نهضر الشيء اللي راني نشفى، ماني استاذ ماني، بصح راني نعطي في الشيء اللي عشته اللي سمعته ولا اللي شفته. سمعت التاريخ الحمد لله في حياتك يا وليدي. الله يبقي الستر ان شاء الله. ان شاء الله فينا الخير حتى نموتوا. وبا نحكي لكم كلمه عليا انا، على ليا شخصيا. المهم صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. ما انا قلت لكم كي جا افيك لي غران مويان. لي غران مويان ديالو فرونسي سون سوفيزونت، سون انسوفيزونت على لا غير دالجيري. سيتي اون غير دالجيري. سيتي اون ريفولوسيون الجيريان يا الرب. ما عندنا والو. ما خرجناش من سانسير. العربي بن مهيدي، ديدوش مراد، بوضياف، بن بلا، هاي تحمد. يا صاحبي ولا عبار رمضان الجمال ما خرجوش من لي كرون زيكول دي موند، خرجوا من الميزيريا تاع الجزائر ومن الميزيريا تاع الاستعمار تاع فرنسا، وخرجوا من الحباس ومن لا طورتور ومن الحقرة وداروا العجب. المهم نهار اللي بدا يابلوي في لي زوبيراسيون ديالو لحقنا حتى لنابال، ولاو يحرقوا في المداشر بالطيارات. تحرق انت الناس عباد بشر عايشين في قريات محرومين من الطريق القدرون، تروح تلحق اليوم بالطياره وتحرقهم. ها واش كان يدير دوغول اللي مد الاستقلال الجزائر. هذا رد الفعل، هذا رد الكلام تاع الناس اللي راهي تقول دوغول. دوغول كان يسلك روحو يسلك فرنسا قبل باش المهم ما نهضرش حنا على الاقتصاد ديالو اللي تعرى دراهمو كاع راهو في السلاح. ما نهضرش على السياسه اللي تحركت فرنسا في العالم، بلدان كاع ناضوا مع الشعب الجزائري. وزيد وزيد وزيد. هذا من جهه دوغول والحمد لله رب العالمين. ما لا دوك رد الفعل نوليو شويه للتيران، نوليو الارضيه الثوره تاع المجاهدين وتاع الجماعه اللي مازالوا محيين وفكروا شويه في الايام. كي جا هذاك الوقت كانت النهايه تاع لا زون اوتونوم. لا زون اوتونوم بادرت ولعبت الدور ديالها وبينت للعالم باللي كاين ثوره في الجزائر في المدن، وكانت عمليه في المدن تسوى 10 عمليات في الجبل. باسكو يافي لا بوبليسيتي كيما كنا نهضروا قبيله لي زانفورماسيون هما الصح، هما العينين تاع البلاد. حنا لازم هاد لي زانفورماسيون ولادنا هاد لي جورناليست وهاد الصحفيين نحافظوا عليهم ونديروهم في عينينا وقليل، خاطر هما كلش، هما لام، هما الروح تاع الجزائر وتاع الشعب الجزائري. مالا قلنا النهايه تاع لا زون اوتونوم، كي ولات النهايه تاع لا زون اوتونوم وجاب هذوك الامكانيات ديالو والسلاح والقوه والاستراتيجي واللي كما كنا نقول لكم ولي زوبيراسيون تاع، تقدروا تقولوا باللي سما تغيرت شويه الامور من باب القوه ديالنا حنا اللي ما قراوش في سانسير اللي كنا نهضروا عليهم قبيله، الله يرحمهم ويرحم الشهداء. في كل ما يكون فرنسا تاخذ موقف يكون رد فعل تاع الثوره. شغل البلدان الكبار نهانوا شويه، كان تخلي شويه، استعمرونا، جابوا لنا لي ديزيام ديفيزيون، لي باراشوتيس ولي ماسو اللي كانوا في فيتنام، اللي كانوا دايرين في الاندوشين العجب، جابوهم الجزائر باش يجي يخلفوا الطرف الجزائريين. ما لهمش مسؤول ديالنا المسؤولين ديالنا الحكومه هذاك الوقت كي جا دوغول ديجا القياده تاع الثوره الجزائريه. الحاجه الاولى اللي دارت الحكومه المؤقته في تونس باش تقابل الحكم الجديد اللي جا به دوغول.
منا دوغول يدافع على فرنسا وعلى أصله، ومنا الحكومة المؤقتة الجزائرية للثورة الجزائرية بن خدام والكومباني والجماعة ديالنا. هنا في العاصمة القيادة اللي في الجيش في الجبال خداو موقف، كانت لا ولاية كات اللي تحكم كي راحت لا زون اوتونوم. مالا بقات العاصمة شغل خالية، ما عندهاش حكم، ما عندهاش التزام، ما عندهاش كيما نقولوا حنا سلطة. نفكر الجماعة الخاوة الزملاء ديالي أنا المجاهدين، نفكركم اللي تشفاو هم قدادة ومازالوا الجماعة. كانوا عمليات، كنا نديروا عمليات، بصح العمليات اللي كنا نديروهم ما كانوش متسقين متحدين والله كيما نقولوا حنا اورغانيزي. مثلا انا من باتنا نخدم ندير عمليات في العاصمه، بصح الاتصال ديالي والمعالقه ديالي مع باتنا، مع الولايه الاولى ولا الولايه السادسه. ها واحد هنا تاع الولايه كيما نقولوا هنا من الولايه الرابعه كان يديروا عمليات، بصح الاتصال ديالو مش بيعرفني ما نعرفو، هو متصل بالولايه الثالثه. هم الجماعه يعرفوا كان يتصل بالولايه الثانيه بخصوم، هو خصوم ثاني يتصل بالخصوم ثانيين. مالاش كان نشاط ثوري تاع مجاهدين فدائيين ونديروا في العمليات لاباس بها، ولكني ما كانش تنسيق. واش تواسي القياده تاع الولايه الرابعه تطلب دير طلب بالحكومه المؤقته تونس، قالت لهم ماذا بكم العاصمه تعطيوها لي كمنطقه، كان عندها 5 زون الولايه الرابعه. طلبت لا زون 6 العاصمه تولي لا زون 6. هاني باش ما نطولش عليكم بزاف، انا نعطيكم غير وانا بجي باش ما نكثروش ونعطيو الكلمه للجماعه واحد اخرين. مالك عطاتها الحكومه المؤقته، على بالكم تمتم الولايه الرابعه طلبت حاجه تمتم عطاهم الفبر، ولات العاصمه زون 6 تحت اشراف الولايه الرابعه. كي ولات تحت اشراف الولايه الرابعه القياده لمتني انا مثلا، لمت هذا من الولايه الثالثه، لمت من القسنطينه، لمت من الشرق، من الغرب، من الخامسه، ولات تنسيق وعرفنا بعضنا بعض من بعد. كي عرفنا بعضنا بعض عاودنا هزينا الفرامبو، عاودت ولات النظام ولاو العمليات ولا التنشيط ولات لا ديزيام ديفيزيون تاع جينيرال ماسيو كدا عاودنا حيرناهم يا جماعه الخير. وانا مانيش نهضر مع المجاهدين، المجاهدين ما يحركوا في راسهم على خاطر عاشوا، انا نهضر مع الشباب باش يفهموا الثوره كيفاش كانت. الثوره كانت عند حكامه ماشي عند قرين ولا عند اساتذه ولا والو، كانت عند حكامه، كانت عند رجال اللي كانت عندهم النيه والايمان. وماتوا الله يرحمهم. بارك الله فيك. الشهداء بارك الله فيك. وبالفضل ديالهم رانا هنا. قبيله قلت لكم نقول لكم كلمه عليا انا نفسي. انا صار لي مشكل في صحتي. في 2015 درت عمليه. سبيطار وداوي سو 3 موا ولا. والمنظمه راهي تمشي الحمد لله، فيها المجاهدين، فيها لاباس عليهم، راهم يخدموا الحمد لله. والجزائر غالية على التعريف، وهي سيدة العالم. مالا كانوا المسؤولين اللي قبل مني، كان عبد الملك سي محيوس الله يرحمه ويسع عليه، رحموا عليه. وكان تتوفى الله يرحمه، جا رامبلاصا سي خير الدين. سي خير الدين هذا كان الشاف تاع لا زون 6 هذه اللي نهضروا عليها تاع العاصمة في الثورة. وفي الاستقلال قلت لك ولا هو امين ولايه تاع المجاهدين، زاد الحق الاجل ديالو ما طلع. مالا جاو جماعه الكبار هكذا بحال مستنطين لازم واحد اللي رومبلاسيه. طلعوا حساب بيناتهم ولا هكذا ولا لا، شاوروا كمجاهدين يعرفوا شنو يديروا. خموا عليا داروني في بالهم، جاو لي قالوا لي يا ودي ماذا بينا لو كان يعني قلت ما نقدرش الله غالب. مالا شكيت ما فهمونيش، بالك في القوس جاب المربي باللي
من باب الكفاءة ولا المعالقات ولا كي شفتو ما سيستم قلت ما ودي ماشي قضية تاع معالقات ولا نيفو ولا لا قضية لا سونتي مو بيرمي با صحتي ما تسمحليش باش ينطق واحد من الجماعة كما مثلا سي حسن الخطيب واش يقول؟ يقول لك انت خير من الشهداء. الشهداء مدوا عمرهم انت مازالك دير لابوشات وكرافطه وتحوس فهم اسيمي وسكت. انا ناسيميو انا دوك نطلع الدرج حتى نشدوني وربي يجيب شفاء لينا والكم وحنا دوك لينا هذه انا سمحوا لي هذه نقولها انا يعني كل عام المجاهد يهضر من قلبه ما يهضرش من ناظر على رئيس الجمهوريه عندي كلمه ولا زوج نقولها وتسمحوا لي وخاطرنا البروسه حنا المجاهدين ما عندناش البروسه حنا اللي في قلبنا في فمنا والشيء اللي عندنا درناه مازال نكملوا الشيء اللي بقى لنا باش نموتوا ان شاء الله شهداء. وهذه الكلمه عليها الكلمه اللي جبتها على رئيس الجمهوريه كان بزاف اللي ما على بالهمش بلي رئيس الجمهوريه علاش راه رئيس الجمهوريه. دوك انا نعطيها لكم يا الشباب الصغار انتما فهموا واش انا نقول لكم دوك راهم فاهمين. هذا بوتفليقه هذايا الاصدقاء ديالو الحقانيين والزملاء ديالو الحقانيين وحبابو واصدقائو وكذا هادو كاع وراهم كاع ماتوا وكاع ماتوا شهداء. هو راه غيدو الحال حب يموت شهيد. كيف يموت شهيد؟ حب يموت كيما بومدين نهار اللي راحوا صابوا الكون ديالو صابوا عنده 600,000. هذا هو النقص تاع بوتفليقه. بوتفليقه راه في الحكم اولا باش ما يطيحش في الحكم يطيح في يد الدراري ويبيعونا ونوليو كما في السنوات يعوذ بالله. والنقطه الثانيه يموت وهو يخدم على بلادو ما يموتش هو مكسر في داره والله كيما انا جيت من السبيطار جيت نجري وهو اللي عقد عليا مين هو اللي جابني بدا والحمد لله الله اللي جيت صبت اختي والله بنتي مش اختي. ايوا الله يبقي الستر والله يكثر من تلا المديريه العامه تاع جريده الشعب. انا في دارنا رانا مع اولادنا رانا في بلادنا وحرين. ما لابد في هذايا il n'a pas besoin de gloire il est glorieux هو il a fait son histoire. واحد يحكم في العالم هذا لا بزاوه باش واحد يشكر والله ما عاد بوتفليقه لا توفي. وزيد حاجه اخرى سيخي تسمحوا لي معليش كي نهضر. بوتفليقه هذايا باش تفهموا مليح وديروها في بالكم وبشروا ما تنساوش بلي كاين شي ناس مخلصين لله ربي يعطيهم الخير. ملي جاوا الشتا ما حبش تخطينا ملي جاوا البترول اللهم صل على النبي ملي جاوا البلدان اللي راهم كدا محاصرين راهم يبداو يجيبوا في حقوقهم. الجزائر اللي كانت تتحرق في المدارس وكنا محتاجين الماء وكنا محتاجين روحوا دوك الحمد لله لا كاش واحد يخصو الماء ولا تريسيتي ولا يخصو كاش حاجه في بلادو اللهم صل على النبي. صلى الله عليه وسلم. نقول لكم كلمه تحيه الجزائر ويحيوا مواليها وحنا مواليها ان شاء الله لا حب رب العالمين. هاي ما كثرش عليك اخويا هاي الله يخليك. أجمل الثورات في العالم et pour preuve والدليل هو la déclaration du 1er novembre. الديكلاراسيون تاع أول نوفمبر كي نقراوها واش نصيبو يبداو vous qui êtes appelés à nous juger. نداء هذا النداء تاع أول نوفمبر ça commence comme ça. Non seulement ça, mais cette déclaration a été faite non seulement uniquement aux Algériens, aux musulmans algériens, mais même aux Français qui étaient là et même aux Juifs qui vivaient en Algérie. Cela prouve quoi? يعني هذا أنها ثورة qui n'est pas, le soulèvement n'est pas un truc raciste contre les Français, mais c'était tout simplement une lutte contre le système colonial français. Voilà ce qui sort de cette déclaration.
نرجع شوية. أنا عملت أكثر من 100 شريط وثائقي، والأخت أمينة باش كي كانت مدير القناة الجيري كنا يعني كانت كل شهر حصة أو شريط وثائقي. تجربتي في هذا الميدان أكثر من 35 سنة وأنا نخدم على تاريخ الجزائر وكل ما تعنيه الجزائر. J'ai eu à interviewer les colonialistes les plus durs, les gens de l'OAS, Jean-Jacques Suzini. Comment qu'ils me parlaient? Allaire, capitaine Allaire, qui a présenté les armes à Ben Mehdi, qui dit au Salès Béchidir. Et dans ses mémoires, les livres existent, il dit: j'aurais aimé avoir un chef comme lui, comme l'Arbi Ben Mehdi. Ce qui était interdit quand on est venu le chercher, lui il l'a fait. Il a pris une section de l'armée française à présenter les armes à l'Arbi Ben Mehdi. Et il raconte aussi, il dit باللي لما كان يتكلم معاهم هنا وصل لدرجه وين قال له خلاص لا باتاي دارجي سي فيني تو الموند est arrêté. واش بقى لكم؟ ما بقى لكم. Allaire qui raconte encore, il dit: il m'a pas répondu. Il m'a chanté une chanson. Où est la chanson? La chanson des résistants. Si je tombe, camarade, il y a un autre camarade qui va prendre le fusil pour se battre encore. Et ça, c'est beau. يعني ما ردش عليه، ما قالوش ما قال، رجع له في ثقافته على لي كومباتون تاعهم ضد النازيه كيفاش كانوا بالاغنيه. نرجعوا لدوغول. مي سي ابومينابل سو كو لون دي. كيفاش يعطينا الاستقلال دوغول؟ كيفاش يعطينا الاستقلال؟ هذا مستحيل. مستحيل. لماذا مستحيل؟ في الاستجوابات اللي درتهم كاين هذا روبير لافون، كاين لو جينيرال دو لا كروا. Jamais de Gaulle n'a dit je veux l'indépendance de l'Algérie. Au contraire. C'est l'opinion internationale, la pression des autres pays. C'est la guerre qui lui coûtait 10 milliards de centimes par jour. خمم على بلاده. والضغط تاع الثورة الجزائرية تاع لي كومباتون الجزائريين تاع المجاهدين هو اللي وصلاته باش في 1959 يتكلم على l'autodétermination. Mais tout de suite, on lui a répondu. Farhat Abbas, qui était déjà président du GPRA, lui a répondu. Donc, De Gaulle qui disait je ne discute pas avec un caporal-chef. En parlant de Bembella, qui était caporal-chef. Mais c'était un héros de Monte Cassino, ce caporal-chef. Et tous les Algériens, les tirailleurs algériens, ils ont sauvé des villes françaises. Ils ont combattu le nazisme pour se retrouver le 8 mai 1945 à Sétif, Galma et Kharata, en train d'être tués. Qu'est-ce que c'est que cette... Donc, il est impossible. Et ça, c'est le devoir de mémoire. Et ça, il faut le répéter et le dire à nos jeunes par le biais de الإعلامية تلفزيون دورة الجرايد التلفزيون. ولادنا دوكا ولادنا لو كان عندهم كنا عطيناهم سو كيل فو لا فورس بور ريستي اون الجيري ما يقولوش روما ولا هما، ما يقولوش ما يروحوش يموتوا في البحر. سي اوسي دو نوتر فوت. اي جو رون اوماج العمي مولود وجماعته اللي مازالوا يجاهدوا. كيف الجهاد هذايا؟ الجهاد هو نعطي لولادنا حقيقة الثورة الجزائرية والثورة باش كما قال عمي مولود رانا هنايا لهنا ونتكلموا على الثورة الجزائرية. هذه يعني شنو؟ دونك دو Gaulle n'a jamais voulu l'indépendance de l'Algérie. عمي مولود يتكلم على لي زوبيراسيون اللي دو Gaulle منين جا بهم. En dehors des lignes خط موريس وشعب
Il y avait toutes les opérations avec Charles. L'opération Charles était dingue. La Kabylie, le sud, le nord de l'Algérie et le sud, les frontières tunisiennes et tout. C'était toute l'armée française. C'est-à-dire le 8 février 1958. Avec quoi il a bombardé Sriatidius de Gaulle? Avec quelle armée? Il était avec l'Alliance Atlantique. Et c'était des B-52 qui n'avaient pas le droit d'utiliser. Parce que là. Et donc, sur le plan, n'oublions pas, la diplomatie algérienne. La diplomatie algérienne a fait un travail extraordinaire au sein même des Nations Unies, alors qu'il n'était pas. La grève de 8 jours a fait monter au monde entier qu'il y a un peuple qui se bat pour sa liberté. Et الناس اللي شافوا لا باتاي دالجي لما بن مهيدي يهدر مع لي لابوانت ويقول له على بالي، يقول له كيفاش؟ 8 ايام هادو ما نقدروش نستعملوا السلاح، يقول له على بالي رانا مدينا يدينا نهضروا لفرنسا. Ce qui s'est passé, des milliers d'arrestations. Le préfet de l'époque, le préfet français, qui a démissionné, lui m'a mis le lit, 24 000 arrestations. J'ai signé pour 24 000. Et puis, je ne retrouve plus 4 000. J'ai été à Port-Gazelle, je ne les ai pas trouvés. Où sont les 4 000? Où sont les 4 000 جزائريين؟ وين راحوا؟ البحر والويدان يجيبوا فيهم. Ce qu'on a appelé les crevettes de Bijar. C'est-à-dire, كانوا يحكموا المجاهدين هادو يديروهم في باسينة واقفين ويديروا البغليك كما يقولوا لو بيطون، طلعوهم في الهليكوبتر ويطلقوهم في البحر. ياكلوهم لي كروفيت ومن بعد يخرجوا كي اللحم يروح يبقاو غير العظام يتنصلوا ويخرجوا تجيبهم للبحر. 4000. Ça c'est des gens civilisés. Mais on n'en veut pas aux Français. Nous en voulons à la France coloniale. Parce que le colonialisme, c'est un système qui exploite et qui rend l'ordre والو. هما حبوا يرجعونا والو. Mais ils ont trouvé en face des hommes. Quand est-ce qu'ils ont commencé؟ وقت استعرفوا فرنسا استعرفت باللي هذه ماهوش مانتيان دو لوردر في الجزائر. وقت استعرفوا en 1992 باللي سيتي une guerre. Et pourtant كما قال عمي مولود on est parti, c'est-à-dire المجاهدين كانوا كمشة ومشات وبن مهيدي encore une fois il a dit une chose extraordinaire. قال حاجة أرميوا الثورة في الشارع يرفدها الشعب. Et c'est ce qui s'est passé et c'est extraordinaire. Donc, pour terminer, notre devoir à tous est de donner tout cela. Mais, vérité, c'est-à-dire ناخذوا الحدث وناخذوا صانعين الحدث ونجيبوا مؤرخين comme garde-fous. حتى ما نغلطوش في تاريخنا وحتى نكتبوا تاريخ تاعنا sur quelque chose d'authentique et on le donne à nos enfants qui, je l'espère, prendront en main l'Algérie de demain. شكرا استاذ عبد الفتاح عيادي على كل هذه التوضيحات وعلى كل الحقائق التي قدمتها. شكرا موصول كذلك لعمي مولود على كل ما قدمه من الحقائق التي عايشها، وبالفعل استطعنا أن نمزج بين التاريخ الذين مارسوه والذين يؤرخون له. الأهم أن نكتب تلك الحقائق ولن تذهب سدى. للذين التحقوا بنا الآن نرحب بهم في منتدى جريدة الشعب. مرحبا بك الأستاذ عزيز جواد. أظن عندك كتاب تقدمه في صالون دولي كتاب. واسم الكتاب؟ جيوسياسية مفاهيم معالم ورهانات. جيوسياسية مفاهيم معالم ورهانات. هو الإصدار الجديد للأستاذ عبد العزيز جواد. إن شاء الله بالتوفيق، وأكيد سوف يثري مكتبة العلاقة الدولية في الجزائر. هذا هو الكتاب الجديد للأستاذ عبد العزيز جواد. نواصل النقاش، نواصل المنتدى.
النقاش مفتوح فقط. يعني هناك شهادات كثيرة عن الجرائم الاستعمارية في الجزائر، والذين قالوا أن يعني الاستعمار الفرنسي جاء ليمحو التاريخ ويمحو الجزائر تماما، لدرجة أنه كان يلخص الفرد الجزائري في اسمين: المرأة فاطمة والرجل محمد، يعني كل شيء ملغى. إلى هذه الدرجة كانت العنصرية الاستعمارية والطغيان الاستعماري في الجزائر. تفضلوا، النقاش مفتوح. تفضل جلال. إلى أحد الضيفين أو المتدخلين، تفضلوا. نعم، جلال بوطي من جريدة الشعب، لدي سؤالين. السؤال الأول لعمي مولود. عمي مولود، يعني أطروحة هذه الجزائر، يعني تقول منح الجزائر الاستقلال، لم تظهر يعني بعد الاستقلال، غدا الاستقلال، ولكن ظهرت يعني في وقت لاحق. هذا يعني أن الجيل اليوم لا يعي التحديات التي تمر بها الجزائر اليوم، خاصة التحديات الأمنية. ما هي الرسالة التي يوجهها، يعني خاصة ونحن نحتفل غدا بذكرى 64 للثورة، الثورة المجيدة، ما هي رسالتكم اليوم إلى جيل الاستقلال أو إلى جيلنا نحن اليوم والأجيال كذلك القادمة، حتى نحافظ على الوطن وعلى الذاكرة التاريخية؟ سؤالي إلى الأستاذ عيادي بخصوص الإعلام. الإعلام له دور كبير في الحفاظ على الذاكرة الوطنية، وكذلك من خلال أرشفة أحداث ووقائع الثورة، لكن وسائل الإعلام اليوم حسب الكثير من المراقبين والخبراء يعني تراجع دورها في هذا المجال. كيف تقيمون دور يعني وسائل الإعلام اليوم سواء في القطاع العام والقطاع الخاص، وما هي الاقتراحات التي توجهونها حتى تفادي ربما الوقوع في أخطاء تزييف الحقائق، أو ربما حتى أخطاء يعني تتداول حتى لتصبح ربما أطروحات مسلم بها في المستقبل؟ وشكرا جزيلا. كل حال بارك الله فيك يا وليدي على السؤال. الوقت اللي كان الحس هذاك باش نقول لك الاستقلال اللي جا الاستقلال، اللي داروا الاستقلال واللي جابوا الاستقلال مازالوا معيين الأغلبية. بعد الشهداء بقاو المجاهدين وبقاو الأسرة الثورية وهذوك ماهم ساهلين. والله هذو الناس هذو اللي راهم يتنفسوا، احنا نقولوا يتنفسوا، نهضروا هضره ديالنا تاع الشعب، يتنفسوا شو معناتها؟ صابوا لا ليبرتي ديكسبرسيون، والله يقولوا واش يحبوا، فهمت؟ هذاك الوقت كان شي صعيب عليهم، ما يقدروش يهضروا. هذاك الوقت كانوا مخبيين هما، هادو كانوا مخبيين. وزيد نقول لك نعطيك انا اشاره ثاني باش تعرفوها مليح التاريخ. كان عباد اللي كانوا ضد الثوره، كي جا الاستقلال بدلوا البلاد اللي عايشين فيها، بدلوا القريه للقريه، والمدينه للمدينه، والولايه للولايه، باش واحد ما يعرفهم. الولايه ديالو معروف بلي انسان خاين والله انسان تبع المعمرين وتبع فرنسا وضد الثوره وضد الجهاد وضد الاستقلال وضد الاسلام والعرب. واش يواسي يبدل البلاد، وكي يبدل البلاد يبدل الولايه، والله الولايه اللي يروح لها يولي زعيم، يريح مع المجاهدين، يسمعهم واش يهضروا، ومن بعد يروبلاسيهم يولي هو اللي يزعم، هو اللي مجاهد هو. هذا الشيء عشناه، هذه ما فيهاش تخبيه. هذه دوكا نصالحوا بعضنا بعض، وانا كاع عائله واحده. هذه هي الصراحه. كي تجي تشوف روحي انا درك نعرف روحي واش نسوى، ونعرف ويعرفوني الناس انا واش نسوى. ويجي واحد اخر يهضر في بلاصتي في غيابي ويذكر الامور ولا الفعايل ولا الاخلاق ولا ديالي في غيابي. علاش؟ باسكو سمعني نهضرها. ديال ما واحد يهضر في مجاهد، جابوا لي خبر، اسمع لي شو نقول، حقروا كاع هذاك حقر المجاهد. نهار طلبت درت تحقيق، حليت ملف ودرت تحقيق، نصيبوا هذاك من المكان ديالو من بعيد منها، من بعيد شويه من ولايه من الولايات. يبقى ماهوش نضيف في الولايه ديالو، ماهوش نضيف، وهرب من الولايه ديالو جا سكن في العاصمه، وكي سكن في العاصمه ولا ينازع في المجاهدين ويديروا في حقوقهم ولا يتزعم عليهم. جيب لنا مثل. هذا النوع هادو هما اللي مع فرنسا، وهادو هما النوع اللي يقول لك المجاهدين ما يعطوش قيمه لولاد بلادهم
وما يعطوش قيمه لبلادهم ولوطنهم ويعطيو قيمه للبراني. هذه باش تكون على بالكم مليح باللي الجزائريين الحرار انتوما اولاد الشعب الجزائري والمجاهدين والشهداء نقول لكم قاساو ماشي غير من باب الحرب السلاح وروح تيري ولا في اي معنويات في المورال والله في قالوا لي الخيمه كيقولوا الخونه ولا الخونه هذه ما نهضروش تكون قلت في دارك حتى يجيو لك. اش كانوا يهضروا قبيله الجماعه؟ قال لك يحكموهم يديروا لهم البوطون ويعلقوا في الطيارات ويطلقوهم. منهم العربي التبسي الله يرحمه. راكم تعرفوه زعيم الزعماء الكبار تاع الشيوخ الدينيين العلماء تاع الجزائر. وين مات هذاك؟ هذاك طلقوه من الطياره على ما صابوش القبر ديالو الله يرحمه ويرحم الشهداء. وزيدوا كما هو بزاف. كما الاستاذ امين قبيله كان يهضر على العادات ولا الساعيه العادات ديالهم هادو اللي ديسباريو هذيا. كانوا كل شو نقول لكم الشيء اللي كان ضد الثوره الجزائريه ما يعلم به غير ربي سبحانه. واللي خدمتهم كامل هو الحلف الاطلسي بالسلاح ديالو بقوته. ما لا هاد العباد هادو الشباب اللي راك تهضر لي تاع النوع هادو يا بلا بروف راكم تشوفوا فيهم يا اخي راكم تشوفوا وشكون انتم تضلوا ملي توضوا الصباح وانتم باش تجيبوا القوت ديالكم الحلال لوالديكم والتربيه والاخلاق ديالكم وواحد اخرين يديو في ملاير وراكم تشوفوهم في التلفزيون يصوروا فيهم بالسلاسل وربي يكشف فيهم. هذه هي الدنيا. صبروا في حاشاك يديروها الرجال. الثوره ديالنا حنا واش يقول لك؟ اللي اسوها هما الحكماء القدم الله يرحمهم واللي نفذوها الرجال الشهداء. وشكون اللي راه يبروفيت؟ كانت واحد يرحم والديكم هاد بلا ما نذكروا الاسماوات غير اليامات الاخرى برك بدات العداله تخدم في خدمتها. شوف انت الدوله رباتو 6 سنين وهو يقرا باطل وجاب النيفو ديالو بكالوريا وراح الجامعه ولي ليسونس وكذا. واش زادت له؟ زادت وظفاته وعطات له امكانيات وعطات له الحكم. واش ولا يكسب لالجيري كاع؟ يا صاحبي واش هذا؟ يا خويا وكيفاه؟ هذه الجزائر والجزائر عندها ولادها عندها بناتها وعندها مواليها وكل واحد يعرف قدره. ما لنا النداء اللي نعطيه للشباب. قلت انت لازم ندير للشباب نعطيو نداء للشباب. الشباب تعرفوا نقول لكم كلمه دابور نبداوهم بالمثل تاع سيادهم تاع والديهم ووالدين والديهم. بكري كان زوج نقطات هادو حطوا بالكم مليح وسمعوا يا الشباب. كان الموت في الموت كي تشوفوا المجاهدين والله يجريو تعرفوا راهم يجريو ماشي يجريو باش يروحوا يسرقوا والله يجريو باش يروحوا يخطفوا ياكلوا. يجيو شكون يموت الاول. هاني نعطيكم التاريخ للشباب باش تفهموا مليح. وشكون يقعد للاخر؟ نقول لكم شكون يقعد للاخر؟ ها مازال محيين هم اللي راهم يضحكوا راهم يتفكروا في ليا. هم المجاهدين هنا. تعرف شكون يقعد للاخر؟ انا في المعركه والله رانا في كشف عمر صعيب ويجي اللقمه 3 ايام 4 ايام ما ناكلوش. كي يجي هذيك اللقمه هذيك يجي يعطيها لي ليا انا نجي ناكلها. نعطيها لصاحبي صاحبي يجي ياكلها مسكين يعطيها لصاحبه وصاحبه ما جيت الحق الاخراني حتى يموت واحد ولا زوج من الجوع. ودرك نجريو باش نروحو نموتو في البحر وياكلنا الحوت. هذا جزائري هذا ما هو الجزائري هذا. ودوك راح نقول لكم واحد الكلمه تاع السر واني ناظر تباركوا انا ما راني حتى في وحده ما نهضروش عشت. و 1958 سمعوا بلي عاديه. و 1958 نهار اللي جا هذا اللي قال لك مثل الاستقلال الجزائري الله يلعنو الله يخزيه مثل الاستقلال الجزائر. الثوره تهزت من الجزائر عاد لفرنسا. اللي راه يقول لك جات فرنسا شعلت فيها النار. هم الشهود هم الاساتذه اللي عاشوا شافوا هم المجاهدين الشهود.
الثورة الجزائرية انطلقت ولا انطلقت ولا مش عارف شنو، وراحت لفرنسا وشعلت النار في فرنسا كلها نعم. تعاودت. هذا يسلك بلاد وقبل بيجيب لنا على الله على بليس. جابوها الشهداء وجابوها المجاهدين وجابوها الشعب الجزائري. بيكم انتم ولاد الله يبقي يستاهل. بلا نوليو و 1958 نهار اللي جا وجاب هذيك الدنيا وكما قلت لكم. اسمعوا مليح عشان نهضر معاكم وسجلوها. 5 حوايج اسمعوا اللي فيها 5 سباطين. الأولى راحوا لي ديسباري الله يرحمهم. الثانية راحوا لي كونداني عمر الله يرحمهم اللي حكموا عليهم بالإعدام. الثالثة الجماعة تاع بحر مونسونتين اللي كانوا في الجبال والفدائيين وكذا مجاهدين. الرابعة اللي هربوا راحوا لفرنسا ولا زادوا نهضوها في فرنسا. واش بقاو في الجزائر؟ واش بقاو هنا في العاصمات؟ تعرفوا واش بقاو في العاصمات؟ بقاو بناتنا ونسانا ولادنا صغار. ولادنا صغار وحنا منهم. حنا كي عرفنا الثورة ما قلناش باش رغمنا شايبين الراس ولا فراتس. 16 سنة ولا 16 سنة ونص. أنا كي خرجت من الحبس عمري 16 سنة. ما نحبش نهضر على روحي سمحوا لي. فهمتوا؟ هادي شكون اللي بقى؟ بقاو بنسانا وبقاو بناتنا مساكن. ما لا شوفوا الآثار يبقى الآثار يبقى راكم تفهموا واش راني نقصد. راكم تفهموا الكلام. شوفوا نوصيكم أنا دوك الكلمة الأخيرة اللي راح نزيد نقولها على السيد الرئيس الجمهورية. أنا عندي نداء نديرو البري نوبل. البري نوبل هذايا pour moi en tant que citoyen algérien il n'a aucune valeur tant qu'il ne donne pas la crédibilité de l'Algérie qui a fait beaucoup de bien au pays du monde et la crédibilité de Abdelaziz Bouteflika qui a dominé le monde où il a fait beaucoup de réconciliation dans le monde. هذا هو الابل اللي حبيت نديرو على جلاله رئيس الجمهوريه الله يذكره بالخير ونتمناو له الخير ونتمناو ان شاء الله ربي يرد له صحته وكان ربي قادر على كل شيء وقفوا على رجليه ويكمل المسيره والجزائر تبقى ورده في العالم وتحيه الجزائر يا جماعه. قبل أن نحيل الكلمة للأستاذ عيادي فقط نفتح قوس فيما يخص جائزة نوبل. جائزة نوبل هي جائزة مسيسة وتم إعطائها ومنحها وإسدائها حتى لإرهابيين مجرمين في العالم. إسحاق رابين الذي كانت تعتبره الأمم المتحدة في مرحلة معينة كمجرم حرب تم منحه جائزة نوبل للسلام ولا يزيد على ذلك. تفضل أستاذ فيما يخص سؤالك لمسائل الإعلام. فقط اسمح لي أذكرك الحضور الكرام أن هذا المنتدى تنقل فعاليته مباشرة على موقع جريدة الشعب على الفيسبوك، الصفحة الرسمية لجريدة الشعب على الفيسبوك كذلك، ويتم بثه الآن مباشرة في المعرض الدولي للكتاب. تفضل أستاذ. يخص سؤال عن دور الإعلام. ميكرو. دور الإعلام في بث وإعطاء للأجيال الحالية والأجيال اللي جاية هو مهم جدا. كاين في الولايات المتحدة يعطيهم لك الأرشيف بدون مقابل. On te donne des archives sans payer. Et leur devise ويقولوا لك اتكلم علينا بالشر ولا بالخير يتكلم علينا، لما تتكلم علينا رانا حاضرين. Et ce qui a été repris par Jacques Chirac, il n'y a pas quand il était président de la République. هنايا في الجزائر لازم قبل كل شيء نسترجع أرشيفنا. درت محاضرة يا كالكو زاني في رياض فتح على الأرشيف تاعنا، أرشيف فيلميكا المصورة وين هي؟ درت بحوثات وصدت وراهي. لازمنا نبداو نرجعوا هذا الأرشيف تاعنا. الثورة الجزائرية a été filmée par d'innombrables journalistes. Des Belges, دخلوا sur le terrain يعني شنو دخلوهم حتى القلب.
Les Yougoslaves, par exemple, Labodovic, quand j'ai été le voir, هذا لابودوفيتش مصور خاص نتاع تيتو، وتيتو بنفسه بعثو للثورة الجزائرية باش يقوم بالصور. جاء على سمانة، قعد 3 سنين، 3 ans. Et on lui doit beaucoup d'images. Par exemple, هذوك الصور اللي نشوفوهم كي le pylône électrique يطيح، التران يصوتي، on les doit à Labodovic. Comme on doit aussi d'autres images, تاع سقيا سيدي يوسف، تاع René Vauthier, qui a pris cause pour l'Algérie, pour la révolution algérienne. وكاينين ناس اخرين، على لوني اكسترا. هذا لازم نسترجعوا الارشيف نتاعنا. كاين في ايطاليا، كاين في يوغوسلافيا، كاين في فرنسا. لما pour l'année de l'Algérie en France، في لو موند بنجامين ستورا يكتب ويقول l'Algérie retrouve sa mémoire filmique. C'est tout à fait faux. Parce que je les ai vues, toutes ces images, qu'on a récupérées à l'occasion de les rampes télévision. Il n'y a pas صورة فيها تاع un attentat. تشوفي هذوك les archives français ناس ملاح. العسكر la France coloniale, l'armée française في القصبة لا تروب هذيك ويديستريبيو لي شوكولا للولاد صغار. ولاد صغار كوم ان نوبل، يعني كيما نقولوا بالعامية غول، يجي ويجيب شيكولا لواحد ولد صغير ينسى هذاك الغول ماشي يستقدر يشوف فيه انسان نورمال يعطيله شيكولا. ولا تكون لي زيماج تاعهم فوالا هذه وحده. يوريونا عطاونا لي زيماج دي infirmières qui descendent des hélicoptères dans les cimes des villages pour aller soigner les petits arabes باش يروحوا يداويو. هذه الصور هذا تشويه. Ça c'est de la falsification de l'histoire. Et dans ces images, il n'y a pas une seule bataille. On ne les voit pas. Ils ont tout filmé, mais on ne les voit pas. Est-ce qu'il y a eu un attentat du FLN? Par contre, dans un autre registre, كان داروا واحد الكتاب يقولوا له لو ليفر بلون، كتاب الابيض. وش فيه؟ فيه les violences du FLN. Leurs violences, ce n'est pas des violences. Au moins, ils sont gentils. Mais ça, les violences du FLN, il est vrai que le FLN بدا يذبح، بدا يقطع النيت تاع اللي يشم باسكو ما مشاوش اكسيتيرا. Mais à partir du congrès de la Soumane, tout cela، كل هذا الشيء تنحى. اتفقوا عليه باش المجاهدين ما يذبحش وما يقطعش النيف وما. C'est-à-dire qu'à partir du congrès de la Soumane, l'Algérie combattante dert des institutions extraordinaires. Institutions arrivées. Pourquoi cette révolution est la meilleure des meilleures? Quel que soit ce qui s'est passé, il y a eu des règlements de compte, il ne faut pas avoir peur de le dire. ما نخافوش نقولوا الحقائق. لازم الولاد نعطيهم الحقيقة، قال هذا دات ابري لي زابيل الثورة يقول واحد قايم القطرة الأولى الثانية الثالثة أنا ما داكشي خلاص سي صا. هما j'ai assisté à un débat sur Antenne 2 avec Fouad Soufi, à l'époque Khalida Msaoudi, Khalida Toumi et Zahra Derif. Moi qui ai travaillé à Antenne 2, je connais les archives. Huma في la libération, quand ils ont été libérés, كلهم les tirailleurs sénégalais, les tirailleurs algériens, etc. ما خلاوهمش يدخلوا sur Paris. Les Noirs, même les Noirs américains, quand Leclerc et De Gaulle sont rentrés sur les Champs-Élysées, les Arabes, les Africains, etc. ما خلاوهمش يديفيليو معاهم، خلاوهم من هنا. هما اللي منعوهم. Il faut dire aussi que حاجة باش عمي مولود نزيد نقول له حاجة après la période. على بالك عمي مولود باللي en 1945 le débarquement des Alliés en France en Normandie. Charles de Gaulle ne le savait pas. ما على بالوش ما قالولوش.
ما قالولوش. Et c'est cela qui est resté, c'est-à-dire les Anglais قعد معاهم حتى تذكروا 65 باش راحوا انجلترا هذاك العام. ما حملهاش. هذا de Gaulle اللي il ne leur faisait pas confiance. L'Alliance Atlantique lui a signifié son désapprouvement quand il a bombardé Syracuse avec les avions de l'Alliance Atlantique. Voilà une France, la France coloniale bien sûr, où لدينا ما نقولولهمش فرنسا، نقول لهم فرنسا الاستعمارية. وحنا ماناش ضد فرنسا، on est avec la France des droits de l'homme, oui, mais pas la France coloniale. Et c'est ça que le rôle des hommes. Moi je suis content de voir chaque une page sur l'histoire. C'est bien. Est-ce qu'on voit tout cela? Maintenant, c'est toujours على دور الإعلام. كاين التلفزة الجزائرية بيبليك دورها أكثر من الآخرين. الدور تاعها لازم يكون أكثر من التلفزيون الخاصة. لماذا؟ لأن l'histoire de ce pays ne peut être sous l'égide de l'État. C'est l'État algérien qui doit prendre en charge ces archives, ce travail de mémoire. Ça, c'est important. Si nous voulons que ce pays, à travers le temps, qu'il lui reste son histoire. Les télévisions, moi j'en veux pas aux télévisions privées, bien sûr, bien que je sois beaucoup plus pour la télévision publique, parce que pour sauvegarder la mémoire et la transmettre. Parce que les télévisions publiques sont sous la tutelle de l'État et c'est l'État qui doit prendre en charge. Les télévisions privées, ça se comprend, ils veulent faire de l'argent. C'est leur problème. Mais avant tout, كل شيء لازم الدولة الجزائرية هي اللي تاوزن à travers الإعلام الأسرة الإعلامية etc. Et faire dans l'éducation historique, apprendre à nos enfants, mais ne نقولولهمش مثلا à un certain moment, ça n'existe plus, mais à un certain moment, dans les livres de troisième année ou la quatrième année, يهضروا على الثورة. وش يهضروا؟ J'ai eu des problèmes quand je l'ai dit que c'était faux, quelques problèmes mais sans préjudice aucun. جمعية العلماء هي اللي جابت الاستقلال. وقت دخلت جمعية العلماء وقت التحقوا بالثورة. Ça c'est très important. يهضر لك على راسو. Il y avait كانوا كاينين عربي بيسي كانوا من جمعية العلماء يلتحقوا قبل ما جمعية العلماء تدخل ستادير تجي الثورة ب 55. كانوا ديجا العربي بيسي كي ايتي حكموه في بالكور وداوه مازال جبال. هادو لي جون que la France trouvait comme très dangereux. Il y a eu quelques-uns donc qui ont rejoint le PPA et qui étaient pour l'indépendance de l'Algérie. Il ne faut pas oublier de dire à nos enfants que Msali El Hadj a été le père du nationalisme algérien à un certain moment de l'histoire. Il faut le dire. مش ما نغلطوهمش ما نغلطوا لاولادنا الرأي العام. Ça c'est ça le rôle de. Alors en 1900 le Parti communiste algérien, جمعية العلماء et l'UDMA au stade Marcel Cerdan باب الواد. C'était كيفاش يقولوا imaginer ceux qui réclamaient donnez-nous nos droits. نهم Parti communiste, c'est-à-dire nous voulons l'égalité. يدخل عليهم في هذاك النهار يجيهم مسالي الحاج يبرون لا تير تاع السطات ويقول لهم cette terre est algérienne et elle n'est pas à vendre ماهيش للبيع هذه الارض الجزائريه ومش للبيع واللي دخلوا بالسلاح بالقوه يخرجوا بالقوه. Et c'est ça. Ça c'est extraordinaire. Il faut le dire clairement et comme ça aux jeunes. باش يعرفوا باللي ماشي غير الثوره ما طاحتش من ناسو. Il faut leur dire aussi que l'Algérie ne s'est jamais arrêtée de combattre.
Fatma Nsoum, l'émir Abdelkader, tous, il faut leur dire que nous avons des compatriotes de la Nouvelle-Calédonie qui ont été la chanson populaire du temps تاع شيوخنا هذو يعرفوها بابور الابيض. بابور الابيض سي كوا البابور الابيض؟ بابور الابيض هذاك هو اللي كان يدير لي ديبورتي كايان ولا الكاليدونيا الجديده 1871 معليش يعني. دونك لو رول دو بريمورديال est très important. هذه هي جريدة الشعب على هذه الاستفادة الطيبة، يعني هي استفادة مهمة جدا لتبليغ رسالة الشهيد. أنا سؤالي موجه إلى عمي مولود. عمي مولود سؤالي ما راحش نقول لك على المسيرة النضالية تاعك لأنني عرفتها بحكم التخصص ديالي، لكن سؤالي راح نقول لك كيف تقيم هل أنت راضي عن ما قدمه جيل ما بعد الاستقلال فيما يخص الحفاظ على الذاكرة التاريخية، يعني كتابة التاريخ والحفاظ على يعني تبليغ رسالة الشهيد والمجاهد، يعني هذا هو سؤالي. الله يسترك يا شافي. شافي رفعنا. زيدوا صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. باش نستفادوا الدنيا والآخرة إن شاء الله. السؤال ديالك دوك نولي ليه، بصح عندي واحد الملاحظة حاب نديرها عليكم علينا علينا كاع على الشعب الجزائري. انتوما صغار. أمينة صغار. ما أمينة عشت الله يبارك. بان صغيرة بصح هي عشت. لافير تاع مقالة، شفالها؟ مقالة شفالها؟ عطاوك لو كونفلي افيك لو ماروك. صارت مشكل كنا ماناش ملاح مع المرأة. مازال نضرك ماناش ملاح وغدا ما نكونوش ملاح، خاطر راني جاي ليها علاش ما نكونوش ملاح. المخصصين ما لا يجيبوا السياسيين والاقتصاديين وبداو يجيبوا العسكريين. ان ديبا في فرنسا على الجيري مع المروك، كونفلي تاع مقالة هذيا وذا. جابوا ميليتير سبيسياليست ميليتير، شكون؟ كوم بارازار جينيرال صالون. جينيرال صالون كم تعرفوه الكبار هذا يعرفون يسمعوا به. هو ساكت هو ما يهضرش. ما يهضروا الديبا بعدها جا الانيماتور هذاك عطى الكلمة للمصري قال له مو جينيرال ماذا بينا نعرفوا يعني ما هو كان يكون كونفلي بين الجيل والمروك وين لا فورس وين هكذا وكذا. Il a posé la question. Il y a l'homme en 65, quand il y avait le redressement politique en Algérie, جابوا مدير البوفوار. قالوا بومدين ما رقدش على المخيط. ملي جا دار ان بيت بريمورديال لا رينوفاسيون دو لارمي الجيريان. الله يرحمه ويرحم والدينا. وهاكم عايشين الجيش ديالكم كيفاش راه. اللهم صل على النبي. وربي يزيد خير على خير. ومن بعد il a été un peu plus loin حب يهضر لهم على لا مونتاليتي تاع الجيريان ديالنا. قال لهم انا كيما راكم كامل ما تعرفوش الجيري كيما نعرف انا. قال لهم moi j'étais en Algérie, j'ai vécu en Algérie. قال لهم il faut jamais comparaître l'Algérien aux Arabes. سمعوا مليح الكلام هذا. ومش انا اللي راني نقولوا، انا قلت لكم شكون اللي قالوا. قالوا جنرال مصري. صلى بارك الله فيك يعطيك الصحة يا وش يقولوا؟ قالوا l'Algérien les deux natures c'est un guerrier. C'est un revendicateur. بالعربية يعني إنسان مجاهد voilà pour pas rentrer في les détails. وهذه حقيقة. علاش حقيقة؟ باسكو حنا الجزائر باش تكونوا على بالكم مليح في البحر الابيض المتوسط هي اللي خارجه غبور. جميع البابور اللي جالسين يجوزوا عليها هي الاولى. تونس جات على الطرف والمروك جا على الطرف. وحنا هنا لا ديفونتور تاع لا ميديتيراني. مالا كي يجيو الجزائر البابور بكري سون موتور وكذا. ناضوا على بكري لي فوال وكذا. يموتوا بالشر وجيعانين ويحوسوا الغمونه. يطلبوا العفو يطلبوا الراحه ويطلبوا الماكله ويطلبوا نوكلوهم ونشربوهم ومن بعد يدوروا علينا
واحد يجي يخدعنا واحد يجي ما لا قعدنا طول حياتنا احنا نحاربوا كل يوم نحاربوا. هاو علاش ولينا شويه على بالك ورجلها المرأة فعلها والرجل الرجل. هذه من باب التاريخ. دوك نولي للسؤال ديالك. كان واحد الحكمة راح نعطيها لكم باش تعرفوها للشباب الكبار ما يعرفوها. يقول لك في كل مناسبات كبار في العالم لي غروند زيفينمون مونديو à chaque événement mondial كبير بعد ليفينمون يجيو دي باساج اوبليجي مرحلات لازمه مفروضه. هنا الجزائر احنا عندنا 3 لازمات مفروضين علينا 3 باساج اوبليجي. هذا السؤال الجواب ليك يا شافيه والشباب. واش يقولوا الحكماء؟ يقول لك هادو لي 3 باساج اوبليجي حنا رانا عايشينهم في الجيري باش تفهموا مليح. لو بروميي باساج اوبليجي وشنو هو؟ سي لانارشي. من 62 حنا عايشين في لانارشي. فوالا اللي يفهمها وعلمها وفهم. وبلا ما ندخلوا في الديتاي. نلحقوا حتى نقول لكم كلمه نضحك تحبوا تضحكوا نضحكوا شويه. يا اخي الحق الانسان ساعات فمه معمره وياكل وسب يدو معمره المغرب معمره. واش قلقك؟ حط المغرب حتى تكمل فمك. تالمون امبريسي لانارشي دون تو لي دومين. واحد يسرق واحد يخطف واحد يكذب واحد كذا. المهم ما هذا الباساج اوبليجي كل واحد كيفاش طلع له حسابه لي جينيراسيون. كيما رانا ما نقدرش تفهموا على جينيراسيون. واحد يقول جينيراسيون 20 سنه واحد يقول 25 واحد يقول 30. ما حنا هذا البريمي باساج اوبليجي رانا في لافان ديالو. هاي لا بروف هاي الريزلتا وراي. ها هو ولادنا اللهم صل على النبي وكما راكم كامل راكم قايمين بالواجب. هنا في لافان د لانارشي. ورانا دخلنا في المرحله الثانيه. وشنو هي؟ المرحله الثانيه هي لا كونستيتيسيون دي زانستيتيسيون. ومازال ما كملش راكم شفتوا قالوا البارح لابيان والشانسيلر. سي دينستيتيسيون هذيك. هنا في لا كونستيتيسيون هنا نكمليو رانا نكونوا رانا نبنيو في الدستور في المجالس في القانون في العداله في التربيه في هذه رانا في دوزيام باساج اوبليجي. ومن بعد يجي لو تروزيام باساج هاو قريب ان شاء الله وابدا ما نقولوش قريب بدا. كنا بكي نشوفوا دي جينيرو شاف ديتا ماجور شاف دو ريجيون يروحوا للحبس. هانا نشوفوها. عدات العداله تخدم. الهامل وما ادراك الله يذكره بالخير. ما عندو ما دار لا بصح فعلو يهضر عليه. ياك ربي قراك ربي الجزائر قراتك كبراتك كوناتك وزادت وظفاتك وعطاتك امكانيات مع الاخر تكسب الشركه الخاصه. تقرا ولادهم وبناتهم سماطة عاشك صمتوا رواحهم وصمتوا حتى الاصل ديالهم. الله يهدينا والله يهديهم وربي يستر الجزائر من هذا النوع هذا كامل. فهمتي درك؟ مالا دوك السؤال الوجه الجواب هذا هو. دوك نو زافون دي باساج اوبليجي. فو با كروار بلي سي فاسيل. اون بو با ديريجي ان بيي هكذا. اي سورتو لالجيري. ديروا في بالكم مليح يا جماعه درك كيما رانا درك كان امبارغو ضد لالجيري درك. صدقوني غير نو زافون ان امبارغو كونتر لالجيري. اي دون تو لي دومين. تعرفوا الانسيدون الاخراني وين راه؟ ربي عطانا الشتاء المطر عندنا القمح والشاي الله يبارك ربي رزقنا. هانا بدينا نسيليكسيونيو بدينا نبريباريو في الستوك وبدينا نسيليكسيونيو لا كاليتي وكذا ودنيا. تعرفوا الكونفلي وراه بهذه الاراده وهذا الخير عطانا ربي. هانا نوضناها ما بين فرنسا والروس. فرنسا هي اللي كانت تعطينا الشيء اللي خصنا في الدقيق نمشيو عليها. دوك جا الروس عجبهم الدقيق ديالنا. قال لهم عطوني قنطار ونعطيكم 4 قناطر. على كاليتي ديالكم. الحمد لله يا ربي الله يبقي يستر. هاو الخبر كنا نديروا الطرق avec les Canadiens aussi pour le blé. Le blé dur تاع الجزائر est l'un des plus génies en ne produit pas assez. ما لا راك c'est une bonne récolte. un peu de كيما نقولوا دورغانيزاسيون برك. فهمتوا؟ باش تشوفوا باللي رانا
محصورين وغايرين منا ورانا محسودين. كيف الجزائر دوك اللي كيزمون ديال ايكونوميك دون الموند بونتي لي زيتازوني راه ياكل في روحو طروب، راه ياكل في روحو ما صابش روحو، هم ديجا ما داروا عليه وردوه مهبول وكل شيء. وحنا اللهم صل على النبي شوفوا واش راكم تشوفوا المشاريع وراكم تشوفوا الخير وربي يزيد الخير على خير، وان شاء الله كاع نسكنوا وان شاء الله كاع نستفادوا وان شاء الله ربي يسترنا وربي ان شاء الله يجعل الجزائر ورده في العالم. والشباب نوصي الشباب كلمه واحده ماشي زوج. اسمع يا وليدي نقول لك باش يربح الشباب تعرف واش يدير؟ ساهل، ما يقرا ما يهز البالا ما يهز الفاس ما والو، يطبق الراي تاع والديه. واش يقولوا الوالدين يطبق. ما لا في هذا الباب هذا انا واش نقول كمسؤول ولائي تاع المجاهدين؟ تعرف واش نقول؟ النداء ديالي ماهوش الشباب يا وليدي، الشباب باري، الشباب باري. انا نهضر معك الوالدين تبارك الله فيك امينه يعطيك الصحه. ما لا لابال للوالدين ماشي للشباب، الوالدين اللي بيضيعوا شخصيتهم ولا الطمع والطاعون وطاعون في معون. الله خذ كلمه شكرا للمولود. يمكن صدق المشاعر يجعلك تفعل بهذه الطريقه. الحمد لله. استاذ تفضل. كنت اشكر الاخ مجاهد والاخ ايادي على هذه المحاضرة حول ذاكرة الثورة الجزائرية والتاريخ، كتابة التاريخ. طبعا هناك همزة وصل بيننا ومن جيلنا من مواليد 1954 على كل حال والجيل المجاهدين. كأستاذ جامعي لازمنا بعد هذه السنين كلها نتاع الاستقلال نطرح ما هي منهجية كتاب تاريخنا. أخ عياد يتكلم بوضوح في هذا الإشكال هذا، لأنه ماذا نلاحظ؟ نلاحظ أن حرب الذاكرة لا زالت بيننا وبين فرنسا. مثلا إذا أخذنا حرب بين أمريكا وفيتنام الإشكال مش موجود، يعني كل الأرشيف اللي تكلم عليه الأخ حول حرب فيتنام تقريبا 90% موجودة. والآن الأمريكان حتى في الأفلام بتاعهم حتى في الكتب بتاعهم ما عندهمش عقدة ظلم بلدهم ضد شعب فيتنام. أما نحن مع فرنسا ما زال هذا الإشكال. إذن ما هي الأسباب؟ طبعا هي أسباب راجعة لمؤسسات الفرنسية وعدم اعترافها بحقائق تاريخية، وهناك إشكالية نفسية عند قادتهم، وثالثا تزييف التاريخ، لا يريدون الاعتراف بأن كان هناك جرائم إنسانية ضد الإنسانية. عندما ماكرون أتى هنا قبل انتخابه استعمل هذا المصطلح أن ما جرى في الجزائر هي جرائم ضد الإنسانية، فكانت ضجة ضده في فرنسا كما تعلم. فكذلك بعد عندما رجع كرئيس في زيارة رسمية هنا قال أنا لست معني، أنا من جيل لست معني بما جرى في الماضي، وهذا خطأ، لأنه استمرارية الدولة موجودة. الدولة الفرنسية منذ القدم إلى يومنا هذا تتبنى تاريخها بإيجابيته وبسلبيته. إذن تراجع على ذلك. لذلك أقول هناك حرب. الإشكال كذلك عندنا لم تكن لدينا كل الآليات وكل الوسائل وكل العقيدة لقراءتنا لتاريخنا. سعيدي قال الحقائق نجدها في الكتب المدرسية خاطئة تماما. لذلك الرجوع أولا إلى كتابتنا التاريخية الحقيقية. لماذا؟ لأنه في فرنسا يوميا أنت عارف يوميا كان كتاب حول الثورة الجزائرية يوميا.
أما نحن من الصعب جدا أنك تأخذ كل المعلومات وتكتب كتيب حول مرحلة من مراحل الثورة الجزائرية. لذلك كما قال سي محمود هناك تزييف سواء الناس لا علاقة لهم بالثورة أو مؤرخين ليس لديهم كل الوسائل البيداغوجية والأرشيف لكتاب التاريخ صحيح. إذا هذا كذلك نقص عندنا. مراكز البحث، أنا أحترم وجود بعض المراكز في تاريخ الجزائر منذ القدم على كل، ليس فقط ثورة 54 62، لكن هل المراكز لديها الإمكانيات؟ هل الجامعة اليوم لديها الإمكانيات لكتابة تاريخنا؟ نقول لا، هذا واقع مع الأسف. هل هناك همزة وصل بين المجاهدين والجامعيين؟ لأنه طريقة كتابة التاريخ ليس فقط بالذاكرة، ذاكرة سي مولود وذاكرة مجاهد آخر في ولاية أخرى ربما. La France n'a pas exorcisé jusqu'à maintenant son passé colonial. ما بلعتش l'indépendance تاع الجزائر، ما زالت لها واقفة هنا. Un jour j'ai rencontré un premier ministre français du Parti socialiste, il m'a dit Ali, je le connaissais bien, hein. J'ai fait mes études en France, j'ai eu la joie de le rencontrer autour d'une bouffe. Il dit Ali, tu crois que vous avez bien fait d'être indépendant? Oui monsieur. Alors أنا عطيتها بواحد الضحكة حتى اسمه حتى الحالة اللي كانوا تما كاملة. هذا c'est un exemple. Un deuxième exemple, j'ai fait 2 documentaires, l'un pour rejoindre ce que vous avez dit, hein, pour l'écriture de l'histoire. L'un, محارق الدهرة, les massacres, les enfumades du Dahra. C'est un truc qui, à l'époque, en 1845, la tribu de Felachih, du côté de Moussa Ghanem, هاربة دخلت في واحد المغارة حرقوهم avec du tuya et de smok. C'est un enfumage. Qu'est-ce qu'il y a de smok? Est-ce que nous, cette histoire nous a été racontée? Non, on ne le sait pas. Moi, j'ai retrouvé ça dans leur propre mémoire. Dans leur propre mémoire. Pélicier lui-même, qui a commis cette... Le Saint-Arnaud, la même chose. Ça, c'est un peuple. Jules Ferry, qui est le père, qui était le père de l'école française. Il a dit notre devoir de race supérieure est d'être... Mais il a refusé que les Algériens aillent à l'école. Qui ne connaît pas Victor Hugo? Victor Hugo était un colonialiste, on ne peut plus. Mais est-ce qu'on le sait? Est-ce que ولادنا يعرفوا نقراو Victor Hugo? معليش. Il a écrit des choses universelles et tout. Mais il faut que nous, nos enfants doivent savoir que c'est un colonialiste. Un deuxième documentaire. Dans ce documentaire, j'ai été à Grenoble, j'étais invité à l'université, la chaire d'histoire. Et une journaliste m'a interviewé avant le passage du documentaire et après. Elle a parlé un petit peu de l'Algérie. Après avoir vu le film, elle s'est mise à pleurer. Et elle m'a dit, j'ai honte d'être française. La France a fait cela. خدنا على السبعة خرجنا على الوحدة تعديل بلا بوليس. ناض لي واحد ان تونيزيان قال لي بهدلتونا كيفاش دير لنا هادو ديروا تشعلوا في النار اكسيتيرا. هذا تاريخ يا اخي، هذا تاريخ ما نبهدلكش. ولادنا تعلموا هذا الشيء، قلت لازم يتعلموا هذا الشيء. وطارت ما بين des Algériens ou des étudiants français. Le directeur de la chaire, bon, جات la police, etc. واش قال لي عطاني لا كارت فيزيت تاعو قال لي vous venez quand vous voulez monsieur. Vous nous avez appris quelque chose. Moi, directeur de président de cette chaire d'histoire, je ne savais pas ça. Parce qu'à cette époque-là, en 1847, 45, il y avait du côté de Moussa Ghanem
un jeune de 20 ans, Boumaza. دار حالة في فرنسا, les couronnes françaises. Et c'est lui qu'on poursuivait. Mais ما حكموهش خلفوا الطار في 1000 شيوخ عجايز, des enfants et tout. Donc notre histoire, si elle est complexe, elle est des plus intéressantes. Nous devons de faire en sorte notre devoir de mémoire. Comment? Juste à je termine. La loi du 23 février 2005. Colonisation positive. Apprenons à l'université que la France a construit, que la France... Mais et heureusement qu'il y a encore des gens, des universitaires, l'INADO, et voilà cette autre France. Voilà notre France, pas la France coloniale. C'est les universitaires qui ont dit non, nous n'acceptons pas de cette idée de colonisation. Et elle a été votée, cette loi, à 4 heures du matin. Il y avait 22 députés, ou Jazit, la loi. Bien sûr, c'est ça. شكرا للحديث شجون وحديثكم يحيي الجراح ويلمي القلوب. كلمة واحدة. لا العبقرية تاع الجزائريين ديالكم. انتم دو كوا vous êtes capable. أنكدوت بحكي نحكي لكم حكاية. كان واحد البوكس, تعرفوا البوكس كاع وقال لكم كاع دي بوكسور نتوما. مالا كان الشامبيون دي موند تاع لا بوكس في فرنسا في باريس وامبلي. وهذا الشامبيون دي موند تاع البوكس كان هذا عندنا شريف حامية الله يرحمه ويرحم والدينا. ومع كيد باسي هذا سان امريكان هو اللي كان عنده التيتر شامبيون دي موند. وأورغانيزاو الشامبيون دي موند في فرنسا في باريس. مالا على بالكم بدا الكومبا. برومي رون ديالنا على بالك. دوزيام رون تاني كيف. تروازيام رون كي يحبسوا يريحوا هذيك الدقيقة هذه كلها. جاني واحد من الجزائريين. جاني قدامه تما قدام الكرسي وقال له واحد الكلمة في ودنه. وراح. تروازيام رون هذو ضربوا قدام الدنيا الحصو مش عارف شنو كذا بعد حتى نسب الشيف حامي. اوه. برومي رون دوزيام رون الدنيا لاباس عليه كدا حتى من بعد طاح. خرج الحس. سي با نورمال، سي نورمال هذوش داروا له كاشي داروا له كدا. شوفوا الجزائريين واش دو كوا زيتي كابابل. يقولوا لها جبهة التحرير الوطني. يما وما أدراك. ماشي جبهة التحرير الوطني تاع ولد عباس. باش تفهموا مليح. طاوش خلوا في ودنو. قالوا دوك في البروشانو لازم تطيح باركا وانت تطيح. شوف حميد داخل. اوه الجزائري وانا قادر على هذا دوك نحبطو. مالا داخل. كي باقي اسيستي وقال له كدا قالوا قلت لك هكذا ولا تموت انت تموت. وانا نهضر معاك باسم جبهة التحرير الوطني. لا يا سيدي راح تكون باكدا الدنيا طاح شي شريف حامية طبق القانون تاع جبهة التحرير الوطني. ها ولا مجاهد كان قادر باش يجيب التيتر دي موند هكذا. نهار خلاص الكومبا واستفسروا وعيطوا له وسمع معاه قالوا بصح كيف هذا تحكموا بالعوج نتوما بالقلب. قالوا له لا ما نحكموش بالعوج. قالوا علاه؟ قالوا له لو كان ربحت انت واش بالاعلام اللي طلعوه؟ يطلع الاعلام تاع فرنسا. قالوا احنا جبهة التحرير ما يطلعش الاعلام تاع فرنسا والسلام عليكم. السلام عليكم. من أعظم الثورات يعني أحبها من أحب وكره حتى فرنسا ذاهبة للاعتراف بجرائمها وبالأمور اللي قمت بها والاعتراف الأخير تاع موريس تاع موريس أودا
يعني هي راهي جايه بحكمه للمصالح تاع مع الشعب تاعها، جايه بطريقه بالعقل، هذا امر يهمهم. لكن الاعتراف بالجرائم اللي قامت بهم في الجزائر اكيد يجي يوم وين تعترف بالجرائم تاعها. احنا نتكلموا على فرنسا. فرنسا هي العدو اللدود تاعنا، وحتى الامور اللي رانا عايشين فيها فيه نسبه كبيره تاع الفرنسيين مازالوا هما يديروا الامور اللي راهي صايره في الجزائر، ما يحبوناش الاستقلال التام للجزائر، هذه اكيد. ولكن ما كما قال الاستاذ قبيله، الوقتاش تكون عندنا الجرأة باش نتكلموا عن الحقائق. كاين حقائق رانا للان احنا جيل الاستقلال ما نقدروش نتكلموهم قدام الاباء تاعنا، لانهم ممكن نحرجوهم، ممكن يزعفوا علينا، ممكن كذا. كاين حقائق تاريخيه المفروض نقولوهم ملاح ولا ماشي ملاح، لازم الجيل تاع الاستقلال يعرفهم. احنا مؤخرا كاين واحد القضيه تاع ياسف سعدي، تكلم واحد الكلام ولكن الكلام تاعو مقطوع، يعني تغير المفهوم تاعو. يعني قال العربي بن مهدي ما تيراش ولا رصاصه، ولكن ما قال هذاك اللي ظهر غير الكلام تاعو. هو قالوا فيما قال، ولكن الصحفي اختار غير الكلام اللي باش يثير الفتنه. ولكن وين راهي الجهه الشطر الاول وخلى الشطر وما تكلمش، هو تكلم فيما قال، ولكن الصحفي اختار كلام اللي يحب هو باش يثير الفتنه. بارك الله فيك. هذيك الساعه لا، المطلوب في الحقائق، واحنا ننظموا مثل هذه الندوات والمنتديات من اجل كشف الحقائق. لا، انا اقول المطلوب هيئه مستقله تتكلم عن لان اذا سيسنا التاريخ هاو الامور اللي انا واقعين فيها. المطلوب باش هيئه تدافع عن الحقائق. بارك الله فيك. بهذا نصل. حاجه حاب يدخل حاجه والسلام على أشرف المرسلين. نشكر الإخوة على كل حال داروا هذه المحاضرة، ونشكر على كل حال الإخوة. لكن الأخ يهضر على الجيل تاع اليوم والجيل تاع البارح، ويهضر على ياسف سعدي ويهضر على بن مهدي، يقول لك ما ضربش صاصا. لكن هذاك بن مهدي واش حضر الثورة الجزائرية بالفكر ديالو. ياسف السعدي كان زعيم حتى ل57 على كل حال، صار مثال في 1358 l'Algérie كانت كاع Algérie française. Il fallait reconstituer des groupes de fidèles et ce n'était pas facile. الجيل ديالنا انا مولا 16 سنه اداني جون ماري لو بان، et j'ai passé des tortures dans la Villa Cisuni في لاندوندونس لا كورنيش. في لا كورنيش كانوا يقتلوا الناس ويرموهم للبحر. يفالي فوار رجال اللي ضحوا على الوطن هذا واش عطاو من الذات ديالهم ومن الفكر ديالهم، باسكو il faut voir les tortures ce n'était pas facile. Il fallait que 24 heures وحنا ناخذوا في الخطر باش on pouvait ومن بعد دينونسي. على كل حال انا بعد ما جوزت فيلا سيزوني لاندونزونس وكذا، ومن بعد j'étais arrêté par Jean-Marie Le Pen et je me rappelle très bien les gens qui me faisaient les tortures c'était un certain Grand-Duc ou un certain Pascal. وبفضل الرجال اللي ولينا احنا رجال. وانا على كل حال بعد رحت للحبس un rebondissement d'affaires et je me suis évadé me centre de torture de Bertaria et j'ai regagné le maquis, la wilaya 4, zone 2, région 2. مساطع يعطيك الصحة. وبارك الله فيكم على كل حال، ونشكروا اليوم والحمد لله رانا حرين. الناس اليوم راهي اللي يقراو
تبارك الله فيكم. والبارح حنا ما قرينا ما والو، لكن كنا تحتيرها، والزرقاء هي اللي كبرتنا والرجال اللي ربونا. والسلام عليكم. السلام عليكم. بارك الله فيكم وبطول في اعمالكم ابائنا المجاهدين. شكرا لكم جميعا، شكرا لعمي مولود، شكرا للاستاذ عبد الفتاح اليدي، شكرا للمجاهدين اللي حضروا معنا وتعبناهم معنا في الاستاديو. وبطول في اعمالكم ويعطيكم صحتكم. شكرا للممثلي المديريه العامه للامن الوطني، شكرا لممثلي مركز دراسات الثوره والحركه الوطنيه بالابيات، شكرا للاخوه من المجلس الوطني الاقتصادي والاجتماعي. شكرا لكم جميعا، يوم سعيد. كما لا يفوتنا نشكر كذلك الاخوه ممثلي مديريه الاعلام والايصال والتوجيه بامكان الجيش الوطني الشعبي. نشكركم كذلك على متابعتكم المستمره لهذا المنتدى. يومكم سعيد، لا يبقى لنا ساعه خير، نزيدكم ان شاء الله.